تسوي تجهج ولا ليش؟ يابا ما تقول ايش حرقك؟ ليش ولا جيت تعبان ما ادري، بدل ما اقعد على الكرسي قعدت على الشوله، شو ما احس الا الحماوه صعدت قبل المخيخ. ليش يا جوي لو مساعدني واقف وياي يصير بيه؟ يابا انا اساعدك، بس بحضر كبه، حط لك كشمش ولوز، وشوف ابنك الحين شلون يصرفها. ولك شو تضحك؟ ولك انت موتتني ذيك الايام، مرضتني، واليوم احترقت وباكر اموت، تعال وياك. يابا امشي اعصابك، انت تعبان واخاف يصير عليك اي شيء، ترى انا ما اتحمل المسؤولية. يابا انا اروح برا بالحديقة اشتم الهواء ويا الحبيب. عود انا هم مثل العالم، اجاني ولد وقلت الحمد لله والشكر، وطشيت شكليت، لو طاش بعرور هواي احسن لي. يابا اروح احسن شي اوقف قبال بيتهم، بلكي تطلع واشوفها. الحب قلبي قام يسوي طم طق طم طق. هلا امي يسوي الحب. هلا هلا ونوري، لك متعوهم متعوهم، ما تدري شلون لازم وخطيه. يا باخ على اساس قلبك تفطر عليها تفطر، اسكت ابو البساسين. صدق انت واحد ما تستحي وما عندك حي حضوري. هسه ما علينا، عطلتني وارد اروح اوقف براسي السسور وحدها واشوفها تعود على البيت لو لا. هذا راج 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 ما تمتن. بلكي يا رب طايره وما راجعه بعد. عصيتها لا تخاف على نوري اراج. دولي سامي بيا حال، وهذا جاني بالطيورة. اروح اشوف الحب بلكي تواقف بالباب، لان قلبي تفطر وقام يسوي طم تك طم تك. الله وياك، روح روح روح، الله وياك روح، ما اقدر انساك. هاي شلون كروه تعبانة؟ هسه هذا جاب هالوقت الا يجي بهذا الوقت. محسود من عين البشر واولهم عيونك باردة. ما تقول لي ايش احسد منك اذا انت 24 ساعة سكران وتتطاطع. سكران شنو بابا؟ اعرف احكي، مو سكران، اني هسه منتشي، هذا يسمونه انتشاء، اني عندما انتشي. الله بابا هذا ما يسموه سكر، اعرف احكي، الف مرة قلت لك اعرف احكي. اني عندما اريد انتشي حتى ابتعد عن هذا العالم وما اشوف هاي الشكولات على حقيقتها. ايش بيها حقيقتنا سيد محسود؟ ما احبه، تدري ليش ما احبه؟ ليش؟ دفضني، مو عندي شغل وراح اتاخر. ما اسمح لك، مو انت اللي تصرف لي، انا انصرف من كيفي، انا ما قاعد على سطحكم، فهمت لو لا؟ انا قاعد بشارع عام، وهذا الشارع العام من حق كل واحد منتشي. العفو استاذ محسود، من رخصتك. رخصتك وياك عيني، شنو انا مرور؟ يا رخص العمومي لا الخصوصي، باوع سوق اوتوماتيك. هاي خوش فرصة حتى اقدر اروح احكي وياها. ايه حلم حلم اوصل لك. ميسون تعال حبيبي، ميسون اريد احكي وياك. ها حبيبي ميسون، شبيكي لبيكي ميسون بين يديكي. حبيبي هذه الوردة قطفتها الك وضميتها، شمها حبيبي. اشمها؟ ليش ما اشمها؟ ما تقول لي شجعك علي. وثانيا شنو هاي القندره؟ العفو اخ ميسو، نسيت اخذ رايك بهاي القندره، اشتريتها من شارع الرشيد. اقول لك شارع الرشيد احسن لو السعدون. ويلي ويلي سوت بيه، ما تقول.